السلام عليكم الزينات، وش راكم؟ وش صحتكم؟ انا بخير الحمد لله. راح نكملوا مع سلسلة جهاز العروسة، وفي هذا الفيديو راح نحكيو على قنادر الصيف تاع عرضات وتاع الدار اللي ديتهم في جهازي. كما خلاو لي البنات في les commentaires قالوا لي ديري لنا يعني كل فيديو والحاجات تاعها، كما قنادر الصيف وحدهم، قنادر الشتاء وحدهم. انا لبيت لكم رغباتكم البنات، هك باه اي وحده تحوس على حاجة تلقاها. شوفوا لي البنات، اول موديل جاية la couleur تاعها ف l'orange كيما هيك، مخدومة كامل بالحر البنات. هاد les perles كامل راهم في الحر، و même les strass يعني مخدومة ب les perles وب les strass كيما هيك في الحر. منا الذرعين فيها هذا ال vide وفيها هذا العفسة منا. شوفوا لي كيفاه تجي هذه في لبستها، تجي بزاف هايلة. Même la couleur تاعها راهي tendance، يعني انا شريتها العام اللي فات mais هايلة البنات في لبستها. وجاية معاها هاد la ceinture تاعها، même هي البنات فيها les perles كامل في الحر، جاية بهذا الشكل، يعني هي تجي وحدها البنات. وانا خيطتها البنات في القندوره هيك باه ما تبوجيليش كي نعود لابستها وتشد بلاصتها، يعني تكون في البلاصة تاعها بعد كيما راهي تبان لكم. ومن لتحت كامل تجي large بهذه الطريقة، ما فيها حتى عفسه منها من التحت. بالنسبة لل prix تاعها البنات، شريتها شوي غالية وكنت في وقت يعني مزروبه باه نشري، شريتها 500 وحاجه. نفوتو هنا لهذا ال modèle deuxième. شوفوا لي كيفاه تجي البنات، la couleur تاعها في ال rose بال bronze، وخدمت لها هذا ال galon خيرته لها في البرونز هك بها يخرج معاها. يعني جاية في ال simple mais في لبستها تجي بزاف هايلة. هذه ديتها للعرضات الخفاف وكلش. ومن الذرعين يعني في هذا ال foulard normalement اسمه l'organza البنات، يعني الخياطات صلحوا لي. وشوفوا لي même هذاك ال galon يجي même مع الذرعين، وجيب هاد les perles، هذو les perles اللي جايين هيك في النص، couleur تاعهم جاية في البرونز ويجيو هابطين كامل حتى للتحت البنات. يعني درتهم غير هيك زوج زوج مع بعضهم في النص، والتحت كامل تجي فيها فتحه وتجي ب les strass. هاي ليكم البنات منها من التحت كيفاه تجي. يعني هذه كما قلت لكم في لبستها تجي بزاف هايلة. بالنسبة لل prix تاعها البنات، شريت القماش ب70,000 والخياطه خيطت لي نسيت شحال حسبت لي بكلش، يعني حق يدها، والسلعه شريتها انا. نفوتو ال modèle troisième البنات. هذه même هي جاية ف l'orange. على بالي حتقولوا لي علاه درتي deux modèles كيف كيف، يعني نفس اللون. بالنسبة لهذه البنات كان عندي قماش من قبل وما خيطتوش، يعني شريته قبل ما نشري هذيك l'orange ولازم عليا نخيطو، alors بدلت غير في الموديل برك. شوفوا لي هذه خدمتها ب les strass البنات، وبدلت لي الموديل، قلت لها انت خدميه لي على حسب ذوقك، انت خدمته لي بهذه الطريقة. وشوفوا لي من الذرعين البنات، جاية بهاد les perles وجاية بهاد les boules ثانية في الابيض، يعني فيها تناسق هايل هاد la robe. ونفوتو هنا لهاد القنادر هادو تاع دار البنات، يعني تاع قماش simple. شوفوا لي كيفاه تجي هذه، جاية بهذا الشكل. انا اللي خيرت الموديل، بزاف اللي ما عجبهمش قالوا لي باللي تاع كبار، يعني ماهوش تاع بنات صغار، mais انا عجبتني في لبستها تجي بزاف هايلة. بالنسبة لل prix البنات، شريت القماش ب50,000، يعني اي قماش تاع صيف راني شريته ب50,000 للقندوره، فيه 2 متر، والخياطه تاعو خيطته لي 80,000 normalement. انا حاولت ندي هيك وهيك البنات، يعني حاولت ندي هادو الطوال وديت ثاني les robes القصار، يعني ما ديتهمش كامل قصار parce que des fois راح يجيك واحد للدار ولا حتروحي انتي للدار تاع انسان لازم تلبسي حاجة مستورة. شوفوا لي هنا هذه جاية في الموتارد وجاية بهذا الشكل، يعني بهذا الطرزه في ال doré. même هذه في لبستها تجي بزاف هايلة. هذه مشريه البنات، شريتها 150,000 وتجي لتحت كامل simple، يعني ما فيها حتى عفسه. نفوتو هنا الموديل اللي بعدو. هذه خيطتها وهذه تجي قصيرة، يعني جاية في ال vert بال rose، يعني بهذا البابيونات بال rose. في لبستها هذه تجي كيوته بزاف حلوة. ومن البنات جاي فيها غير هاد الخيوط، يعني تفتحي هاد الخيوط وتلبسيها وتعاودي تقفليهم. يعني هذا موديل خيرته والخياطه خيطته لي، وجاية هيك في القصير. كما قلت لكم هاد القماشات كامل شريتهم ب50,000 البنات. الموديل اللي بعده هو هذا تاع لاستيك. شوفوا لي كيفاه يجي منا من الفوق كامل بلاستيك وتجي فيه فتحه لتحت، يعني فتحه غير صغيرة برك. هذه شريتها 100,000 البنات. وبالنسبة للبنات اللي يقولوا لي احنا ساكنين مع اهل الزوج، يعني ما نقدروش نلبسوا des robes قصار هكا، ولا نقول لك حبيبتي عندك chambre تك، يعني بعد باب chambre تك ديري فيه واش حبيتي، البسي واش حبيتي، كولي واش حبيتي. كي تخرجي من هذاك الباب تاع la chambre ثم وين لازم تستري روحك وتلبسي حاجة طويلة ومستوره اكيد. اما في la chambre تاعك اخلقي جو خاص بك انت، يعني عيشي اللحظة بكل تفاصيلها، البسي كامل واش ما تخليش هذاك التفكير تاع مادامني عايشه مع اهل الزوج ما نقدرش نلبس، ما نقدرش نعيش كيما حبيت. لا لا حبيبتي، يعني خلي القناعة في قلبك، عندك la chambre تاعك ديري فيها واش حبيتي، افرزيها، بدلي الديكور تاعها هيك باه تتبدل النفسية تاعك، ديري سهرات مع الزوج يعني مرة على مرة، المهم تكون نفسيتك مرتاحة. وان شاء الله ربي يرزق كل وحده وربي يفرج عليها بدارها وحدها ان شاء الله، قولوا امين غالياتي. وهنا نفوتوا لهاد la robe البنات، هذه شريتها 100,000 même هي. شوفوا لي la couleur تاعها جاية في ال vert. La robe اللي بعدها هذه بزاف هايلة في لبستها، وال tissu تاعها même هو مليح البنات. هذو اذا لقيتوهم ديو منهم، يجيو بزاف cute في لبستهم. جاية بلاستيك منا و même على الذرعين، يعني فيها لاستيك وتجي قصيرة. شوفوا لي كيفاه تجي. و même في الرقاد يعني تساعدك طول. ال tissu تاعها هايل. ال prix تاعها شريتها 100,000. نفوتو الموديل اللي بعدو. هذه تاع قماش، جاية قماش كامل البنات، جاية بال blanc في ال noir. ال prix تاعها même هي دير 100,000 وجاية قصيره. انا نحبهم بزاف هاد les robes البنات، يعني نلبسهم بزاف، على بها ديت منهم. نفوتو هنا la robe اللي بعدها اللي هي هاد la robe kabyle. même هذه هايلة في لبستها، تجي هكا la couleur تاعها بال blanc وفيها هذا ال galon هكا traditionnel. même هي في لبستها تجي قصيره. بالنسبة لل prix تاعها شريتها 100,000 البنات. وحبيت نقول كل وحده خلات لي commentaire حلو وشباب سكر كيما هي، نقول لك ميرسي بزاف بزاف حبيبتي. واللي مازال ما اشتركتش في القناة تشترك هيك باه يلحقها اي فيديو جديد، واي عروس راهي تجهز تبدا من قائمة جهاز العروسة وتشوف كامل les vidéos هيك باه تستفاد. نفوتو la robe اللي بعدها، هذه اللي جاية هيك بال bleu بالموتارد كما راهي تبان لكم، جاية même هي بلاستيك. هذه عندها مده طويلة وهي عندي البنات، يعني شريتها وما لبستهاش كامل، ايا دسيتها في الجهاز. شوفوا لي كيف تجي. la robe اللي بعدها هذه robe midi البنات، راني كثرت منهم شوية parce que يبهيو بزاف هذو في لبستهم، يجيو بزاف هايلين. شوفوا لي la couleur تاعها جاية بال noir في ال blanc. وبالنسبة لل prix تاعها même هي شريتها 100,000. تجي هيك ب les boutons. هادو البنات يجيو demi-saison، يعني تاع خريف، ماهمش تاع شتا وماهمش تاع صيف. تلبسيهم في الوقت اللي يكون دخل شوية هذاك البرد تقدري تلبسيهم. même هذه في ال rose شريتها 100,000 البنات. même هي جاية شوية قصيرة كيما الاولى وجاية ب les boutons. شوفوا لي الشكل تاعها كيفاه جاية. وهنا نكون وصلنا نهاية الفيديو. ما تنساوش تخليوا لي ارائكم في les commentaires، واللي مازالت ما اشتركتش في القناة تشترك. في امان الله وحفظه.